الجراح اللي يقع في مريض نفسيا مش مظبوط ده امه داعيه عليه والله العظيم، ده حظه تعس. احنا بنهرب من المرضى النفسيين لما في الكشف لو لقيت مريضه نفسيه انا بزحلقها ما بعملهاش حاجه. جات لي بنوته والله دكتور عمل لها مناخيرها من سنه، والله مناخيرها حلوه حلوه فعلا يعني. البنت يعني عماله تعيط ومنهاره ومناخيرها وحشه، وانا مش عارف اعمل معاه ايه، وانا عمال احاسبن عليه ورحت له كذا مره، وفي الاخر قال لي ما تجيليش. فهو عنده حق ان يقول لها ما تجيليش يعني المريض النفسي هو اصعب مريض في جراحه التجميل، ما بيرضاش عن النتيجه ابدا. رغم ان انا جايالي عشان تاخد رايي، انا لو راجل ما عنديش ضمير هقول لها تعالي واعمل لك عمليه وبلا بلا بلا والكلام ده، والمريض اللي زي كده تاخد منه اي فلوس، بس هي كلها فلوس حرام. اقنعها مره واثنين وثلاثه ان العمليه حلوه والراجل مش عامل حاجه غلط وان مفيش اي مشكله في العمليه، مش عايز تقتنع. اعمل لي عمليه اعمل لي عمليه اعمل لي عمليه. ده بيبقى مريض للاسف عنده خلل ما نفسي. والله يكون في عون الجراح اللي بيقع في مريض زي ده، وكلنا بنقع في المرضى دول.